ابوك كان وكيل بالامن. ابوك مو هو اللي مسوي عملية هنا مال فتح. اتحداك امام الراي العام. وظل اوصيك كعراقي، عندما تكون في ظرف لابد ان تصدر حكم على صدام حسين ويكون الحكم بالاعدام، فتذكر انه صدام حسين عسكري. انت ليش على الحكم طول يعني بالاعدام يصير عليه رميا بالرصاص وليس شنقا مثل اي مجرم عادي. انت محروس ومحكمتك. انا محروس بالله. نعم، ان شاء محروس الله. بالله. ان شاء الله، اذا انت على حق ان شاء الله والله ما تخاف من الدنيا كلها. انا محروس بالله. واذا مو على حق والله تخاف من البراعصي.